أهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناة باب كندا. كندا والعالم من أي بلد دون استثناء. كنشكركم على التفاعل وعلى التعاليق ديالكم وعلى التساؤلات ديالكم، دائما في إطار الهجرة إلى كندا بطرق مشروعة قانونية، ألا وهي إما الدخول السريع ولا عبر عقود العمل، ولا الناس اللي عندهم اختيارات أخرى. راه كاين برامج كثيرة كيف قلتها دائما، وعملت واحد البوست دائما ومن بعد الكوفيد كورونا قلت لكم أن راه كندا وكيبيك غيعرفوا واحد المشكل كبير وخطير. كنقول كبير دابا كنقول خطير، حيت لا سياسيون شونجي، الوضعيه تغيرت. ملي كيقولوا لا سياسيون مني كيبدلوا الحاله من نقص كبير الى نقص خطير، كتاكد الكلام. كيف شفتوا خرج رئيس وزراء، هذا رئيس حزب اليمين المحافظ العين، قال لهم راني درت مرسوم مشروع لدخول 70,000 مهاجر إلى كيبيك وحدها. 70,000 مهاجر. الناس اللي كتعرف ومتبعة هادشي ومهتمة بشؤون الهجرة وقوانين الهجرة، وحتى نتوما كتبعوا هاد الحلقات، قلت لكم هاد الحزب عمل 37,000 2019، دابا بغا 70,000. غادي نوريها لكم على الشاشة، شوفوها، راه قرار ديال رئيس الوزراء. في نظركم من 37 إلى 70، ودائما أنا 70 راه كتبقى غولاتيف نسبية. 70 بالنسبة لي أنا راه 100 هما مكيقدروش يقولوها، كيخافوا من أحزاب المعارضة المتشددة ودوك الناخبين ديال المناطق المتشددون، ما يقوله ما لا يفعله. هادشي راه معروف في الهجرة وفي السياسة. كيقول 70 وراه 120 غادي يدخل، هادي أكيد. وراه نقصوا الناس متبع أريما لي تيست لينغويستيك ولي كونديسيون، راه نقصوا لو سكور. الناس دابا اللي عندهم اختبارات اللغة وعندهم الشروط، ما رجعش الشروط كلها باش ما يكونش تكرار الكلام، راه لو سكور. هادشي راه شفتو يومين هادي. لو سكور ديال التيست لينغويستيك اون فرونسي اي اون انجلي، سيرتو الفرونسي بالنسبه للناس اللي بغات تدخل كيباك، لان الفرونسي الاولى. عندك جوج، راه سير راه عندك لونطري فيدرال، عندك دي كومبيتونس سوليد في ان تيست في اللغه، يعني راه عندك 50 بوين بلس. كنتكلموا على اريما، راه نقصوا دابا بي 2. الناس اللي كتفهم في هادشي ممكن تحصل على سكور ديال كيباك. هادشي خصو حلقه خاصه باش الناس اللي كتسمع ومسجله في اريما بي 2 راه مقبول، كتقدر تهز وتعطيك دي بوين موان، ماشي دوك لي ميم بوين كوم افون. دابا نشرحو في هادشي باش نقول لكم راه الشروط نزلوها كيباك، بداو يهبطوا ديك الشروط الكبيره وداك الشيء. كنت كنقول لكم راه غيضطروا يعملوا تسهيلات وغادي يعملوا تراجعات، احبوا ولا كرهوا. علاش؟ هيا ما يخربق، نقولها بالدارجه، هيا ما يدخل ويخرج. راه كنقول لكم الصراحه بدون الوان، سون ديتو، سون ماكياج. اون فا يوتيليزي الروبوتيزاسيون. غادي نخدموا الناس لي جون. انا هذا البرنامج حضرت فيه وعرفتو، كيخدم ناس عندها 14 سنه، اطفال قانونيا ممكن هنا في كيباك في لي ريجيون. 14 سنه بالنسبه لكم انتو الدول، اي دوله عربيه ولا هذه 14 سنه كنظن راه باقي كيلعب في الشارع ولا كيلعب في الملعب ولا كيلعب مع اصحابه. نو 14 هنا كيفيق مع 6 الصباح كيبدا الخدمه مع 7 في لي ماشي ايامات الدراسه. كنتكلموا ايامات العطله ولا فان سمان، العطله ولي فان سمان باش نبقاو وحدنا القانون. خصك حتى 16 سنه تبقى في المدرسه الزامي. كنتكلموا في العطل خدمهم 14 سنه، راه شيء لا يصدق. خدم الشيوخ، ملي كنقول شيوخ يعني الناس لي جون اجي، يعني العجزه بالعربيه، الناس متقدمون في السن. متقدمون في السن 65 سنه وما فوق.
كاين اللي عنده 60 ولكن الاكثريه 65 70 72. وي بالنسبه لكم نتوما 70 سنه كتقول راه السيد راه مريض، راه خصو، راه عاجوز شيخ. نو نو، راه كيخدم هنا في تيم هورتون، ماكدو، لي ريستورون في هادي، وحاليا كاينين. وي باش تعرفوا الازمه ايام يدور يخرج، واش كله ما فادوش. قالوا لي بلا ما تبقى دور غوش دروات، حنا راه غاديين في حيط وضربنا حيط وغادي تولي عندنا واحد الازمه خطيره. اسيدي رفع ودخل. راه حاليا دائما 70,000 كيباك، ما كنتكلموش على كندا، كيباك في اسرع ما يمكن وبشروط. لو سكور انا كنكونفيرميها لكم ديال التيست لينغويستيك هبطوا. راجعوا اريما، ديروا ليفالياسيون اللي عطيتكم، راه سي اوتو ايفالياسيون غراتويت. عطاتك دي سكور دي بوين تقدم، ما عطاتكش تسنى حسن. حاجه اخرى، واخا لو تيست لينغويستيك شي ناس كنشوفهم لو تيست لينغويستيك ما جبتيش فيه واحد لو سكور، تسنى واحد 2 سمان 3 سمان عاود. ماشي عيب، انا راه كنقولها لكم، كتجي عندك 40 سنه، عندك 35، عندك 50، كتمشي تعاود دراسه من جديد. ماشي عيب لورينتاسيون، انا ماشي عيب، التعليم عمره ما كان عيب. في البلد ديالك سير حسن اللغه، دير دراسه ديكو، حسن اللغه وعاود لو تيست، عاودو باش تطلع لو سكور ديالك، باش شوف الاخطاء اللي عملتي. هذا باش نعطي الناس دي تروك باش تنجح في هذه القضيه. حيت الا جبتي لي بوين سيرتو في اريماك غادي تدخل لي ميدسان، لي زانفيرميير. كنتكلم على المغرب، تونس، الجزائر، لبنان، موريس، كاميرون. هادو كلهم غادي يعترفوا ليهم بلي ديبلوم ديال لي زانفيرمي انفيرميير. الناس اللي كيسمعوا ممرضون ممرضات، اين راجعوا الحلقه، راه كاين تسجيل، والتسجيل كاين، وكيباك موند، كيباك انترناسيونال. الموضوع راه حاليا كيدور، ماشي كنتكلموا من فراغ، كنعطيكم المعلومه الوزاريه المؤكده الموثوقه، ما يمكنش نقولوا كلام ما كاينش. غادي يعترفوا ليهم كيسموها لا ديبلوماسيون، هذا تيرم جبدوه، ما غاديش نشرح علاش وكيفاش، خصو حلقه تاهو. اضطروا ان هاد لي ديبلوم ديال هاد الدول اللي ذكرت، من غير فرنسا وبلجيكا، هادوك كيعترفوا ليهم. انا كنتكلم عن الدول شمال افريقيا والعربيه وافريقيا. الدول الاوروبيه بحال فرنسا كاينه كونفونسيون كيعترفوا ليهم اوتوماتيكمون، ما عندهمش مشكل. حتى لي ميدسان كاينه واحد النصيحه، راه كيستقطبوا في لي ميدسان في كيباك وفي نوفو برونزويك في مانيتوبا، سيرتو حتى هي كيباك، الناس لي فرانكوفون لي ميدسان، وداروا تسهيلات. وكاين واحد القضيه الناس ما عرفش، حيت كاين هاد الطريقه هذه غادي نقولها لكم مباشره وما كتقعش. الناس اللي داروا شي ستاج ولا عندهم شي دراسه تثبت انه، كنهضر على لا ميديسين في لا فرانس، راه كاينه واحد الاتفاقيه بين كيباك و فرنسا، كيباك و لا فرانس، واخا تكون ان ميديسان اترونجي، ولكن عندك كي بروف ان راه درتي تما دراسه ديال لا ميديسين ولا ستاج ولا فوزافي ترافايي، اشتغلتي في شي اوبيتال تما، راه كتدخل بواحد الطريقه سريعه وكيعترفوا لك بالدبلوم ديالك. سمعوها مزيان وبحثوا، هذه مواضيع كبيره ويمكن كنلخصها. كاين هادشي كله علاش كيباك موند، كيباك انترناسيونال، طالون مونريال، هادو كلهم برامج. ديستيناسيون كندا كنظن راه سدوا قفلوا، يعني الناس اللي توصلوا ب لي زانفيتاسيون كنتمنى لكم التوفيق. كنتسنى التعاليق ديالكم. لي تكنيك بور باسي دي زونتروفي عملتها السنه الماضيه، الا بغيتو راه نقدروا ندير يعني ان شاء الله حلقه مقبل على هذه القضيه. كاين واحد التظاهره دائما، التظاهرات وهاد الملتقيات فاش كتفيد، راه كيفاليوكم، كيدير لكم واحد التقييم بطريقه غير مباشره. انت كوم كونديدا، هادي سي دي تكنيك، tu lances لي فيلي، كترمي الشبكه ديالك كوم ميتافور، بحال شي صياد كترمي الشبكه. شنو هي الشبكه؟ لي كومبيتونس، لي كاليفيكاسيون، لي زيكسبيريونس، لي ديبلوم ديالك كلهم كترميهم. هاد لي زومبلويا ولا ريكروتور راه عندهم اكسي على هاد لي بروفيل، كيشوفوا كيبان له شي بروفيل. دابا راه سي دي زالغوريثم، ما بقاش داكشي القديم خص دوز كل سيفي وتشوف. هذا الغوريثم كيشيرش، عنده دي بوين، عنده كيشوف واحد لي بوين كيدخلوا. هادشي باش خدامين لي بيرو دو ريكروتمون دابا فيابل، الكبار ماشي صغيورين، الكبار لي بون، وحتى الغوفرنمون كي ديتيكسيون، كيجبد، كيبدا يجبد وكيصيفط
فوالا كونفورم اخرين كيبداو ياناليزيو. ما تنساوش راه دي سونتين ميلي د سي في اللي كيدخلوا كيباك في هاد الملتقى داكشي، انت ما خسرتي والو، راه سي ان الغوريثم اوتوماتيك هو اللي خدام، ماشي ان ايتر هيومان. عارف كيدخل ليتر هيومان اون فونكسيون وكيبدا اناليزي. هاد التظاهرات راه هي هذه الطريقه، راه الناس كتدخل بهاد العقود العامه وكتلتحق وكتحصل لها العقود العامه بهاد الاجراءات هذه المجانيه دائما وبدون وسيط. راه الوسيط بالنسبه كيقول لك انا نعمل لك كونساي ولا كيفاش نقولوا كونسلطاسيون، ما عندكش اللغه ما يزيدكش اللغه، هو ما عندكش ديبلوم بلو ديبلوم يعني كونفونابل، ما غاديش يختار عليك الدبلوم. ما عندكش لاج، ما غاديش ينقص لك من لاج ديالك. هادشي راه انت اللي كتعملو. انا كونساي ملي كيكون عندك ان بروبليم، وي ملي كيكون مشكل جوريديك، هنا كيبغي ان انترفونسيون ديال ان بيرو كونساي او ان كونسيي جوريديك فيابل اكريديتي، ماشي كونسلطاسيون. راه كونسلطاسيون اوتو ايفالياسيون هادشي اللي كنعطوكم مجاني كتعملو لراسك. اما الا عندك مشكل وي هذيك امور اخرى. انا ندخلوا الموضوع باش نعطيكم كيما تسجلوا وتشوفوا هاد التظاهرات. تسجلوا اللي فيه المواصفات دائما راه كيتوصل بان كوريال باش كيقول له حضر ان راك انت سافا ريسوفابل وي يا ان بوتونسيال سي كوم سا. ما توصلتيش بكوريال فور يسيي بلو تار. ندخلوا الموضوع. قلت لكم دائما حنا في لا سونتي كتكلمت عليهم ريكروتمون سونتي كيبيك مينيستير دو لا سونتي سيرفيس سونتي كيبيك اترونجي. هادي بلا ما نتكلم لي زانفيرمي انفيرميير بريبوزي لي ميسان فونسي، ما تبقاوش تسناو، ما تبقاوش، راه غادي يجي واحد الوقت تبدل. انا كنتكلم لكم ابي تي بي. ابي تي بي هادي سي اون ريجيون ماشي مونريال، خارج مونريال، مكناس، فاس، السعيديه بحال في المغرب عندنا هكا، ماشي كازابلانكا ولا الرباط. هي هادي لي ريجيون. وراه كيبيك كبر من المغرب كنظن 5 فوا ولا 6 فوا في المساحه. تصوروا كيبيك في المساحه. هادو كلهم دي زوفر دومبلوا. داكشي ما غاديش غادي نعطيكم باش ما نطولوش في هاد برينون. تكتب البرينون ديالك، لادريس كوريال ها هي بوزو وكتسجل. في المواصفات غادي يعطوك ايميل فول فير فيت. اشنك الستاتيو ديالك في كندا، فوزيت سالاريي نوفيل اريفون، شوفوا سيتويان ترافايور اوتر بروغرام اللي كي انتريسي. ها هو واش من بروغرام بغيتي تي ان او. يعني هادو لي بروغرام اللي كنتكلموا عليهم. موبيليتي فرانكوفون، ريزيدونس بيرمانونت، ريكروتمون انترناسيونال، ريكروتمون. شوفوا نتوما اش بغيتو اوتر. شوفوا نتوما j'accepte, vous dites oui, commentaire rédigé d'un petit mot, oui, envoyé. هو هادشي كله session d'information sur l'immigration, immigration هادي راه gouvernementale jusqu'à le 4 novembre. غادي تعملوها تسجيل avant le 4 novembre. كنتمنى لكم التوفيق دائما. نعجبكم هذا المحتوى وزعوا الفيديو اللي كيتعم الفائده وكيستافدوا الناس. راه كاينين الناس عندهم امكانيات ومؤهلات وما عارفينش كيصحابوا كندا جبل عالي، وهو راه في المستطاع الا عندك الشروط الاساسيه. شكرا لكم والى اللقاء.